والله بعثنا لهم احنا pré-convocation، خاطر كيما تعرف les joueurs qui évoluent à l'étranger لازم تمشي لهم pré-convocation قبل ال date نتاع الماتش فيفا ب 15 jours. donc بعثنا pré-convocation. بن علوان معناها قبل ما نبعثوا له اتصلت به انا، ابدا استعدادات كبيرة انه باش يكون موجود في l'équipe nationale. قال هو انه مش وقته توا، معناها انه c'est ce qu'il a dit، mais je pense que فما برشا ناس معناها بداوا معانا في l'équipe nationale، équipe معناها entraîneur جديد، donc نفس جديد موجود في l'équipe nationale، mais نحترموا رايه ونحترموا peut-être الوضع، انا نقول في البلاد ما شجعوش باش يكون موجود تو حاليا. حمزة يونس انا استغربت من équipe معناها اللي رفضت، حتى هو il était un peu réticent، معناها ما بداش رغبة كبيرة انه باش يجي l'équipe nationale، donc c'est leur choix، leur problème. بالنسبة لفابيان لا حياة لمن تنادي، بعثنا pré-convocation l'équipe نتاعو، ما ردش علينا، ما اتصلش بينا، ما صار حتى contact بينه وبين الاداريين معناها نتاع l'équipe nationale. الشيء اللي نقولوا انه معناها équipe nationale لازمك انت تحب تجيها، لازمك تجيها عن طواعيه. معناها بالمناسبة هذه نحيي معناها رغم انه مش موجود يوان بن علوان اللي معناها تحس انه يحب يجي، يحب يعطي، peut-être قلت لك ال conjoncture مش هي، mais تحس انه الرغبه موجودة عنده. il n'a pas trouvé معناها excuse اخرى، معناها peut-être معناها peut-être il s'est mal exprimé، mais je pense انا que في القريب القادم ينجم يكون موجود معنا. il faut يلزمك تمشي، خاطر كما قلت قبيلة معناها الناس قاعدة تخيب برشا في صوره تونس راهي لبرا. انت touristes كي يجونا هنا يقولوا مش هذه تونس اللي قاعدين يحكيون عليها لبرا، راهم خايبين صوره تونس، راهم صوره تونس مسودة لبرا اللي يوريونا فيها، alors que c'est pas، ما قلت مسودة معناها سوده، معناها كحلة، alors que c'est pas vrai.